السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنكمل اللي بدأناها المرة اللي فاتت لما عملنا الحفر على النحاس. هنشوف الخطوة اللي بعدها ايه. بعد ما حفرت اهو ظهر الحفر عندي، وكنا شلنا الشمع المرة اللي فاتت شفنا ازاي. بجيب يا اما مسمار يا اما لو عندي دريل او عندي شنيور يدوي اقدر استخدمه. فانا هاجي هنا وهعمل ثقب في المنتصف القطعة من فوق خالص من هنا اهو، بحيث انه يبقى قابل للتعليق، تبقى دلاية. يعني دي ان شاء الله هنحولها ان هي تبقى دلايه. ممكن ابدا اعمل مجموعه ثقوب من تحت من هنا، ويبدا ينزل من هنا شويه متدليات، او اقدر اعمل منها احجام كبير واصغر واصغر. احط هنا دايره كبيره وهنا للوسط وهنا واحده اصغر، ويتجمعوا مع بعض. ان انا هعمل هنا ثقوب وهعمل هنا ثقوب وهعمل هنا ثقوب وهنا ثقوب، ويتجمعوا مع بعض بزلط، فتبقى معلقه من 3 اجزاء، دايره صغيره واحده اكبر واحده اكبر، والدايره الصغيره ممكن ينزل من تحت هنا متدليات بالخرز. هنشوف دلوقتي احنا هنخرم مع بعض اهو. ده هنا شنيور وانا مركب بونتا ملي شنيور دريل اهو. هاجي كده واجي في المنتصف هنا واعمل ايه، وابدا اخرم اهو زي ما احنا شايفين اهو. لو بصيت كده هلاقي ان النحاسه اتخرمت من هنا اهو. اهو تمام اهو. يبقى عملنا ثقب فيها من فوق خالص للتعليق. اقدر بعد كده اجيب لو انا عندي سلك مواعين وابدا اعمل عمليه تلميع بسيطه كده. اقدر اسيبها مسطحه، او ان انا اجيب قرمه خشب اهي ودقماء، وهبدا احط هنا الدايره، وهبدا اجيب الدقماء وابدا اعمل ايه، عمليه طرق عليها اهو زي احنا شايفين كده اهو. اهو هبص كده لقيت اتحولت من الشكل المسطح بقت واخده نص دايره فيها بومبيه. دي كده مرحله من مراحل التشطيب. اقدر بعد كده اجيب جماطه واجيب نفس الدريل دوت، بشيل البونطه من هنا، البونطه الملي، واركب مكانها فرشه قماش او فرشه اللي هي الخيوط ديت، واعملها بالجماطه وابدا ادي دوت تلميع تاني. ومن الثقب هنا هقدر اركب زردة حلقة مستديرة بحيث اقدر اعلق منها الايه، الشغل بتاعي زي ما هنشوف دلوقتي. علشان نعمل حلقات نجمع بيها قدامي كذا طريقة. اول طريقة ان انا اقدر اجيب مسمار وابدا الف السلك ده على المسمار يبقى سوستة، هنشوف مع بعض. الطريقة التانية ان ممكن بالبنسل خطوطية الشكل الملفوفة ابدا الف واعمل السوستة زي ما هنعمل اهو دلوقتي كده بالبنسة اهو. مسكت كده اول لفة اهي، اول دايرة تمام، وهبدا اعمل الثانيه جنب الثالثه كده ورا بعض اهي، هيديني ايه، سوسته. هبدا اخد السوسته ديت واطلع منها الحلقات اللي انا عاوزها اهو كده. عملنا السوسته. هبدا اجيب القصافه، بتاعتي وابدا اعمل ايه، اقص كده اهو، هيديني حلقات مستديره اهي. اهي باخد الحلقه ديت وابدا اعملها عمليه فتح، واحده لورا واحده لقدام بالبنسه مبططه. امسك كده اهو وابدا اعمل ايه، هرجع واحده لورا وواحده لقدام زي ما هنشوف دلوقتي اهو قدام مع بعض اهو كده اهو، واحده لورا واحده لايه، لقدام. هبدا اجيب الدايره بتاعتي وابدا ادخل فيها الايه، الزرده اهو، وابدا ايه، اقفلها
كده تبقى قابلة للتعليق اهي زي ما احنا شايفين. اقدر بقى احط لها سلسله او احط لها سير جلد زي ما انا عايز حسب الدلايه انا عايز اعمل لها تعليقه في ايه. ده كده لو انا عايز اعمل الدلايه زي عملناها لحد ما وصلنا للايه للتعليقه بتاعتها. هنشوف مع بعض ازاي بقى اعمل السوسته على سلكه تخينه او على مسمار مع بعض. اهو السلك زي ما احنا شايفين، لو السلك معود كده بعمل ايه؟ بجيب حته سلك مواعين او اجيب فوطه صفراء او اي حته قماشه وابدا امسك السلك وابدا اعمل عمليه سحب كده. عمليه السحب دي بتعمل حاجتين، اول حاجه بتفرد السلك، تاني حاجه بتلمعه. هلاقي السلك كلها بقت ايه مفروده اهي زي ما انا شايف قدامي. هبدا اجيب حته سلكه تخينه وابدا اعمل ايه؟ الف عليها السوسته زي ما انا شايف كده دلوقتي قدامنا اهو. طريقه سهله وسريعه. السوسته دي هبدا اطلع منها الحلقات اللي تستخدم في الايه في التعليقات، او اجمع السوسته مع بعض الحلقات دي مع بعض تديني سلسله اهي. دي السوسته اللي احنا عملناها بالبنسه، ودي السوسته اللي احنا عملناها على السلكه. ابدا اقص منها حلقات زي ما قصينا في الحلقه الاولى، هتديني مجموعه من الزرادات. الزرد ده يستخدم في تجميع الدلايه هنا زي ما احنا شايفين في الجزء هنا اهو. ولو انا جمعت حلقات مع بعض تديني سلسله. الخطوه الجايه اللي هنشوفها مع بعض ان شاء الله ازاي بالفرشه والجماطه هنبدا نلمع الدلايه بتاعتنا. هنا اهو زي ما احنا شايفين مع بعض انا شلت البنطه وركبت مكانها فرشه اهي. بجيب الجماطه، بس انا الجماطه مش موجوده عندي حاليا. بجيب الجماطه بشغل الموتور عندي كده، ببدا احطها على الجماطه، تاخد من الجماطه وابدا انزل بيها على المعدن هنا اهي. هتبدا تجلي المعدن وتلمعه. هلمع نص بس نشوف الفرق بينه وبين النص التاني. يعني مش هلمعها كلها، هلمع نص وهسيب النص التاني عشان يجي يبان الفرق بين الاتنين. ينفع بالموتور اللي معايا ده، ينفع على الموتور البوركريش فرشه على الموتور الكبير. طبعا الموتور الكبير احسن واسرع. اهو طبعا هي الفرشه هنا محتاجه جماطه، بس الجماطه مش موجوده، هي كده شغاله مطرح الجماطه القديمه. الجماطه دي عباره عن آلة كده عامل زي الصابونه. هنكتفي كده اهو. لو بصيت هنا اهو هلاقي عندي المشغوله نصين، نص هنا مجلي اللي على اليمين والنص التاني هنا لسه ما اتلمعش. ادي النص اللي اتلمع اهو، شايفين بقى عامل ازاي بقى بيبرق. النص التاني اهو هلاقيه لسه زي احنا شايفين. تمام. ده ازاي انا حبيت افنشها تبقى دلايه. شكرا والى اللقاء، وان شاء الله اللقاء القادم هنتكلم عن حاجات تانية جديده، وهنكمل تجربه حفر على نفس المعدن. هنشوف لو انا سبتها في الحامض فتره طويله ايه اللي هيحصل، هنشوفها قدام عينينا هنجربها. تاني حاجه ان شاء الله ازاي اوظف ده في التربيه الفنيه. لو انا مدرس تربيه فنيه وعايز اطبق ده مع اولادي هل ينفع؟ ولو ينفع ازاي؟ ومع انهي اعمار؟ الاعمار الكبيره ولا الاعمار الصغيره؟ هنشوف تجربه حيه قدامنا ان شاء الله قريبا باذن الله ازاي تطبيق الموضوع دوت مع الطلاب في المدارس عندي. شكرا والى اللقاء.